يوجه ربعه بدلايله، أشره على من يحيي النعرات ويشب القتال، كم شاعر ودك يفك الناس من مثايله. امدح ولكن لا تذم الناس يا ولد الحلال، كل من العربان له تاريخه وفعايله. أنا من آل فلان ذباح الطويلين السبال، وإنا غزيناهم بيوم يا كثر هوايله. وإنا من آل فلان وآل فلان وآل فلان وآل نذبح يتمنى البنات أم العيون السائلة. يلا دخيلك من شبوح الجهل وعيون الضلال، ومن القصيد اللي يعد ولا يجمل قايله. ويش الفخر في سفك دم وهتك عرض ونهب مال، والمسلم اللي يذبح المسلم بوضح القايله. حرم على المسلم دم المسلم ولا فيها مجال، ولا ينتهك ماله ولا دمه ولا عوايله. وحتى لو انهرجه صحيح ولا على هرجه اشكال، ذولاك جدانه وهو ما قد كسب له طايله. حداهم الجوع وجهل الانفس لقل الاحتمال، الرجل يذبح في طلي ولا يرد الرايله. يوم الطلي هو راس مال اللي ما عنده راس مال، واليوم نعمه من كرم ربي ومن فضايله. الفخر في الدين وتقى الانفس ولله الكمال، وفي الكرم والخوه الدربه وصيت النايله. والقبيله ما هي بعيب بفزعه ورفقه ومال، العيب لا صارت على باطل وذنب شايله. كم من قريب رفقته شينه وحد من السلال، وكم من بعيد ودك النسمه بكرت العايله. وانا شهراني واغلي السبعان لا حد الثمال، واقدر العتبان وقحطان. وانا شهراني واغلي السبعان لا حد الثمال، واقدر العتبان وقحطان ويام ووايله، وخاوي البقوم والقبائل من جنوبه وشمال، ومع الدواس اللي علاقة جد ما هي زايله. وانا رفيجي وابن عمي واقرب اعمام وخوال، اللي يقدرني ولا يرضى علي المايله. واللي لي منها حمد شمس الزمن جالي ظلال، اي والله اني لاحتمي دونه وارد الرايله. وحنا بلانا العنصرية هي سبب في الانفصال، حسب النسب نحكم على الرجال قبل نكايله. ابو لهب من سادة قريش وبنو هاشم وآل وعم الرسول وسيد في قومه وسلايله، تبت يده في محكم التنزيل تب، ولا يزال في النار، لا فاده نسب جده ولا حمايله. أبو لهب من سادة قريش وبنو هاشم وآل وعم الرسول وسيد في قومه وسلايله، تبت يده في محكم التنزيل تب، ولا يزال في النار، لا فاده نسب جده ولا حمايله. وبلال عبد من عبيد الحبشة، لكن بلال عند الله أطول عنق وأكرم منها في فضايله. طولتها وأنا ما أحب من السواليف الطوال، لأن القصار من الكلام يسد عن طوايله. فإن كاني مقدي فمن ربي هداني ذو الجلال، وإن كاني مخطي فذا الشاعر ذي عمايله.